واش فايت لك تلاقيتي ولا سمعتي ولا عاودوا لك على الرجال اللي ما كيديروا والو لعيالاتهم؟ والو، العناية قليله والتهلو قليل والاحترام قليل. Je suis sûre que الجواب عندك اه، حيت كاينين هاد الرجال كاينين. Est-ce que عاوتاني فايت لك سامعه بما كاينين شي رجال اللي كي دايرين هكا وهكا مع عيالاتهم؟ مرة يتهلا، مرة ما يتهلاش، مرة يشري، مرة ما يشريش، مرة يدير لها خاطرها، مرة لا، مرة المهم moyennement. Est-ce que تسمعي ولا شايفه autour de toi الرجال اللي كيديروا كل شيء لعيالاتهم، كل شيء؟ خليني نقول لك واحد السر: هاد الرجال كلهم في الحقيقة راه راجل واحد، هو على حسب شكون المراة اللي عنده قبالته. D'ailleurs شحال من مرة كتلقاي شي مرة كتمجوجه بشي راجل وكتشكي منه: ما كانش كيعطيني وما كانش كيخرجني وما كانش كيسفرني ما فهمتش، غير طلقني انا وتزوج بهادي، كاع الحوايج اللي كان كيقول لي انا عليهم لا ولا كيديرهم ليها. ايوا لا، الجواب في راسك. الراجل غيتفاعل مع شكون؟ مع المراة اللي عنده en face. الا انت عطيتيه الرغبة باش يعطيك كلشي غيعطيك كلشي. الا انت في التعامل ديالك والتصرف ديالك ما عطيتيهش الرغبه، راه ما غاديش يعطيك ها حتى حاجه. هذا هو، الله يحفظكم.